ليس كبيرا. سبورتنج خيخون العام العام كان قريب من الهبوط والعودة إلى الدرجة الثانية، لكنه نجا لأن المركز رقم 17 جول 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 جول. لويس سواريز يسجل الهدف الأول لبرشلونة. لويس سواريز يسجل الهدف الشخصي الخامس له، الهدف الأول في المباراة لمصلحة برشلونة، ويأتي بالتالي شوف شنو اللي جرى، شنو اللي صار في هذه اللقطة. الباص الطويل خرج حارس المرمى كوير من مرماه، المرمى فاضي، لذلك يتحمل أعتقد مسؤولية هذا الهدف كوير حارس مرمى سبورتنج خيخون. خروج غير موفق، المرمى فاضي، مر لويس سواريز، وكان الهدف الأول لمصلحة برشلونة. مرة أخرى يتألق الأورجواياني لويس سواريز ويسجل هنا الهدف الخامس من 5 مباريات. العام كما ذكرت 40 هدف في وهو هداف الليغا العام الماضي، لكنه الآن يسجل الهدف الشخصي على هذا الملعب. يعني في فبراير، في شهر فبراير كانت النتيجة 3-1 لمصلحة برشلونة، هدفين لميسي، هدف لسواريز وهدف ثاني لبرشلونة. الهدف الثاني لبرشلونة، رافينيا بعد أن سجل لويس سواريز الهدف الأول يأتي رافينيا ويسجل الهدف الثاني، والأنصار ومشجعي البرشا في ملعب المولينون يحتفلون بهذا الهدف الثاني. لاحظ رأسية قوية لا ترد ولا تصد، ورافينيا أمامك الآن يسجل الهدف الثاني لمصلحة برشلونة. صارت 2-0، يتألق رافينيا، يكون أبرز لاعبي خط وسط برشلونة، ويتألق في هذه اللقطة اللاعب الشاب سيرخي روبرتو ويصنع الهدف الثاني، بينما البرازيلي رافينيا هو من سجل الهدف. وعلى المستوى الخارجي، ولكن مهما يكن من أمر فإن الفرق الكبيرة يجب أن يكون عندها استقرار في التشكيلة الأساسية، يعني ما يكون فيها إلا بعض التبديلات الاضطرارية، وما يكون فيها مجال لإجراء يعني تبديلات كثيرة على التشكيلة. بالثالث لنيمار. نيمار يسجل الهدف الثالث لمصلحة برشلونة. اليوم ما في لاعب اسباني سجل، لان لويس سواريز الاورجواياني، رافينيا البرازيلي، والبرازيلي الاخر نيمار هو من يسجل الهدف الثالث. لكن عجبني بصراحه اللاعب اللي يتقدم ويصنع الهدف الثالث كما صنع الهدف الثاني، اللي هو سيرخي روبرتو بالكره. هذا لاعب ما يلاعب، اصطدت في العارضه، وين ما تصطد. لاحظ اللعبه الاولى اللي عملها باكو الكاسر، كاد أن يسجل، لكن كرة ضربت في العارضة، تهيأت إلى لاعب ما يلاعب. حسن التصرف، سرعة البديهة أكيد حاضرة عند نيمار. شوف حسن التصرف، سرعة البديهة عند نيمار. خلاص مر من حارس المرمى كويار، والمرمى أصبح فاضي، وتصير 17 فوز لسبورتنج خيخون مقابل 16 تعادل في آخر 17 مباراة. اليوم المباراة رقم 18 لم يتمكن سبورتنج خيخون من الفوز على برشلونة، وربما الرابع لبرشلونة. أردا توران يسجل الهدف الرابع الشخصي الثاني له في الليغا، مع ابتسامة جوردي ألبا، مع ابتسامة انيستا، مع الابتسامة التركية العريضة، مع ابتسامة ماسكيرانو، مع الابتسامة الكتالونية الكبيرة الحاضرة، لأن الآن صارت 4-0. لكن لاحظ اليوم الشاب الزينة، هذا اللاعب سيرخي روبرتو يصنع، أعتقد صنع 3 أهداف
هو سيرخي روبرتو هو صنع الهدف الثاني لرافينيا، صنع الهدف الثالث قبل قليل اللي أحرز نيمار، ويصنع الآن الهدف الرابع هو سيرخي روبرتو. أعتقد يعني من صنع الأهداف الثلاثة اللاعب الظهير الأيمن اللي يتقدم في الجهة اليمنى، بينما هنا أردا توران وهنا راكيتيتش رئيسية اللي يجلس فيه رئيس البرشا خوزيه ماريا بيرتيميو، ويجلس فيه رئيس خوخون. نيمار يصل مرمى سبورتنج خيخون للمرة الخامسة. باقي جول واحد وتتكرر النتيجة التي حدثت في الكامبانو العام الماضي، والجماهير برشلونة تشير إلى الأهداف الخمسة. لاحظ أردا توران، ولاحظ الكرة البينية الجميلة اللي يسكنها نيمار في شباك إكويار، ونيمار يسجل هدفه الشخصي هنا في هذه المباراة، الهدف الشخصي الثاني، الهدف الخامس لبرشلونة، ولقطة لا تحتاج إلى تعليق من حارس المرمى إكويار اللي يتلقى 5 أهداف. العام 6 في الكامبانو، السنة 5 هنا.